سلام سلام الحبايب، عيدكم مبارك ان شاء الله، عيدكم كاع عيدك بالصحة والهنا ان شاء الله يا الحباب. لهنا البنات راهم تحت العيادة، ما طلعناهاش للدار البنات، خليناها تحتها في الحومه. هنا بناتهم يديروا لها في الحنة، يلعبوا بها، هبلتهم وهبلوها. راهي طلص لها في الحنة، قلت لهم طلصي كيما تحبي. واش نقول لكم يا الحباب، اللي عيدوا بالبركة عليكم، اللي ما عيدوش ان شاء الله ربي يكتب لكم خياتي العام الجاي. ماشي حاجة هادي، اللي قدر راه عيد واللي ما قدرش راه شي غالي ولا غير شي غالي يا البنات. الحمد لله وخلاص، الحمد لله يا ربي. المهم البنات اللي عيدت نقولوا لها بالبركة عليك، واللي ما عيدت نقولوا لها الحمد لله يا ربي، بالك العام الجاي وتكتب لك الحبيبة ان شاء الله وتعيدوا كيما اليوم. لهنا البنات راهم دايرين رايهم مع العيادة، خليتهم في غرضهم، داروا رايهم. الحومه قاعدتك ما شاء الله، يعني يبقاو مع الكبش تحتها، ما نطلعوش كاع الديار، حتى الذبيحة نذبحوا برا البنات، حاشاكم، حتى الدواره الاخرى يغسلوها برا، يطلعونا برك للدار نزيدو نقو، راكم عارفين لازم تعاودي تنقي. لهنا راكم عارفين البنات داروا لي فيديو لهنا، خليتهم معاه. هيا وانا من جهة هذه نهار وقفة عرفه كانوا مع الكبش داروا له الحنة، وهذه البنات صبحة العيد. وعدتكم قلت لكم على الشلاضه تاع بيطنجان نعاود نشاركها معاكم ان شاء الله، وهاني عاود شاركتها معاكم. هذاك المخيط والبنات راني خادماتو. وهنا نرجعوا للشلاضه تاعنا حبيباتي. درت طوماطيش في المقله وندير الثوم وشوية زيت، وحبيبتكم تاني نقول لكم راني نطيب تاني في لاتاي باه نحي كلش على طريقي. هاي حطيتها جامدة البنات، هاي شوفيها مازال جامدة وما كانش الماء اللي قالت لي بالك دير الماء ولا ما دير ما والو حبيبتي. خليتها طيبتهم كاع عيتك هادو الصباح ودخلتهم الفريجيدير، وجدت شلاضه ودخلتهم فريجيدير. لهنا البنات بعثوا لي les abats تاع الكبش، الكبده والريه والقلب. هيا بديت بالكبده، قسمتها على زوج، وحده درتها شطيتها كبده وحده درتها ملفوف. البنات الكبده ماشي كبيرة لاباس، ماشي كيما مداري الله يبارك مالفين نعيدو، يعني الكبده كبيرة. هنايا البنات درت الطاجين شوحتها غير شوية، هذه تاع الملفوف، ومنا تاع شطيتها كبده. حمرت الكبده غير شوية شوية ماشي حتى نطيب. ومن بعد جبت الثوم، كمون، فلفل كحل، عندي شوية عكري تاع الدار وعكري غبرة وعكري حار شوية، فلفل دريس، شوية طوماطيش مصبره. خليتهم هكا، درت في نفس المقله حتى يغلو ونرجعوا هذيك الكبده. من جهة راني وريت لكم البنات الشحمه راني نشرتها في الحبل باه تنشف لي. ولا هنا نقطع في الكبده تاع الملفوف، بديت نقطع كلشي فوق ال potager، يعني حاطه تماتك باه ما يمشيليش الدم منه ومن. قطعتها كيما هكا الحباب. دوك نجيب الشحمه تاعي تكون نشفت شوية، هنا نشفت، انا نلويهم direct هكا ونقطع البنات. لويتها كيما هكا وقطعت، ونبدا نقسم فيهم ونعمر في تاع الشوا. فاه شويتهم حبيباتي، درتهم في الطاجين، لا فحم عليا لا يديك لا يجيبك، غير في الطاجين نقصت له النار. دوك هذيك الشحمه تذوب وطيبهم غير بالعقل، ما درت لهم حتى حاجة. عمرتهم قاعدتك في مطارق الشوا تاعنا كيما هاك، وحطيتهم في الطاجين يطيبوا غير بالعقل. قلت لكم كنت منقصه النار. لهنا البنات القلب انا نسيتو، ومن بعد رحت عمرتو لهنا الريه البنات، درت لها الماء سخون تاع الشوربة، ما درتش الماء يغلي باه تساعدني شوية في التقطاع تاع الشوربة، وسخون سخون سخون راهي بدات تشد في روحها باه نقطعها شوية. هيا هنا درت لهم الملفوف ونسيت القلب كون قطعته مع الاخر شطيطحه كبده. هيا عمرته تاني في المطرق تاع شوا، دوك نديرو هنا نشويه. الكلية هذيك تاني شويتها لهنا طيحال، شويتهم كاع في الطاجين البنات. هاي من جهة هاي طابت لي كبده مشرمله، انا بناتي يحبوا كبده مشرمله بزاف. الملفوف ما يبغوليش، ما يبغوش الشحمه، ما يبغوش الدواره، ما يبغوش. شوية شوية نعلم فيهم برك، نقول لهم معليش ذوقوا. لهنا الريه ساعدتني كي درتها شوية في الشوربة، قطعتها كاع عيتيك وراني نستنى في دواره يطلعوها لي. لهنا القلب درتو تاني في مطارق، كسرتهم شوية ودرتهم يطيبوا هما والكلية والطيحان. وانا حبيبتي هاي وجدت معنا الملفوف تاعنا. ومن جهة البنات كي طلعوا لي الدواره rapide، يعني طلعها لي نصها مقيه، عاودت غير شللتها مليح. درت لهنا شوية ما والدواره والملح والزيت البنات. هنا غير غلات نسكر عليها في la cocotte، ومن بعدك فتحي عليها شحريها هاك شوية. وهاي دواره مقلية معانا جات الزبدة البنات، ديروها في الكيكوطه ما تخموش. وهنا وجدت معنا كبده مشرمله والملفوف تاعنا، ودرت les frites وشلاضه، وشلاضه بدنجال. الدواره تاعنا مقلية هذيك. ولا هنا نقول لكم يا الحباب بصحتنا وبصحتكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. لهنا ريحنا شوية الحباب، رحت direct لقيت البنات دايرين لاتاي، قلت هالسنة جيت هنا سربيت فيها كاساتاي وريحنا، والحمد لله يا ربي الحمد لله. كي تكملي كاع شغل والدواره والدنيا تقولي اوف الحمد لله يا ربي. وهنا نقول لكم الحباب سلام، شهيتكم في الجنة ان شاء الله.